من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، مسألة قد حضرت، ومن المتقرر أصوليا لا يجوز تأخير البيان عن وقت الحاجة، وهي مسألة تتعلق بتعدد واختلاف المطالع فيما يعرف بمسألة الهلال. فهذه المسألة نرجئها إلى ما بعد العشاء حتى يحضر جمعكم ويكتمل نصاب لإخوانكم الصوام الذين لعلهم في طريقهم إلى مسجدنا هذا بعد أن يصيبوا إفطارا، فلا نظلمهم حقهم في الوقوف على الجواب، ولا يضيع حقهم في مناقشة عادلة بها يتبين الراجح من المرجوح. فاصبروا إذن، والعلم لا يكون إلا على شرط ماذا؟ الصبر. فشرط الصبر أصل في تحصيله، فعلى قدر ما تصبر على قدر ما تتعلم. صحيح ولا ليت أخي موسى صبر لأبصرنا العجب، فانتهت الرحلة لما انقطع صبر موسى عليه الصلاة والسلام. وإن كان المرء يتعجل وخلق الإنسان عجولا، وعجبت إليك ربي لترضى، ولكن ليس في هذا الموضع صحيح. ولهذا قال الله لنبيه في الصبر: ولا تعجل بالقرآن قبل أن يقضى إليك وحيه، لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه. الأصل الذي معنا وهو الأصل الثاني من أصول الطلب: حسن السؤال نصف العلم. حسن السؤال نصف ماذا؟ نصف العلم، كما قالوا قديما، لأن العلم سؤال وجواب. العلم سؤال وجواب. هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، وفي رواية أخرى يعلمكم أمر دينكم. وما علم جبريل صحيح، وإنما علم من؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رد العلم إلى جبريل؟ من منكم يحسن جوابا؟ وحسن الجواب نصف العلم. فإذا كان نصف العلم في حسن السؤال، فأين النصف الثاني؟ في حسن الجواب.
من عنده من الجواب؟ قل، ولكن ما أحب أن ترفع يدك على تردد، فما يتكلم المرء إلا على يقين، صح ولا لا؟ إذا فيدك التي ترتفع وتنزل هذه إنما هي تعبر عن الشك الذي في نفسك جوابك. قال وقع اليقين أم لم يقع بعد؟ وقع. أبشر يلا. لأنه بدأ السؤال. لأن جبريل سأل، والمسبب كالمباشر. هذه قاعدة شرعية رائعة. المسبب كماذا؟ ليس النبي عليه الصلاة والسلام علمنا أن الدال على الخير كماذا؟ كفاعله. فمن تسبب في خير كان له أجر ماذا؟ أجر فاعل. كما لو شفعت لأخيك شفاعة حسنة، قلت يا فلان إن فلانا بحاجة إلى كذا وكذا، فأعطاه ومدحه، كان للمعطي من الأجر ما كان لمن؟ للشافع هذا أو للشفيع. فالقاعدة المتسبب كالمباشر، صحيح؟ فهنا جبريل تسبب في العلم فكان كمن باشره، فلذا قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم بما تسبب في هذا العلم. وعندي جواب آخر هو أوقع، تواضع منه صلى الله عليه وسلم فيما نسب العلم إلى جبريل، وليس ينسبه لنا استحسان، ولكن هذا الجواب يتفرع عليه جواب، فمن عنده مزيد جواب. وإني أرى اليوم خيرا كثيرا. وهذه بدايته. من يتم علينا الجواب؟ سيد جبريل عليه السلام مع علمه بالإجابة اقتربت ولكن لم تزل بعيدا هناك. تعلم المفروض تعلم الفاضل من المفروض. كيف؟ تعلم الفاضل من المفروض. اقتربت ولكن أين الجواب؟ عين الجواب. سأل مع علمه بالجواب لتعم الفائدة؟ إنما الجواب هذا العلم أصلا الذي عنده من عند من؟ علمه شديد القوة، فهو العلم من عند جبريل، بدليل الحديث في نفس الرواية فعلمنا فعجبنا، يسأله وماذا؟ ويصدقه، فرد العلم إلى من؟ إلى صاحبه. وهذا يا طلبة العلم من بركة العلم. فهناك لصوصية خفية في العلم اليوم، فكم يسرق طالب العلم من الفائدة أو يأخذ من الفائدة ولا يردها إلى من؟ إلى صاحبها. فاحذروا هذه اللصوصية الخفية في العلم، حتى بلغ الأمر إلى سرقة كتب، وهذا أحدهم. والله تعالى يعامل المرء بنقيض قصده، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. فلما سرق المبحث بطوله فافتضح، فإذا به بعد يكتب في الهامش بخط دقيق صغير هذا البحث منقول من كتاب كذا وكذا وكذا على طريقة التدخين ضار جدا بالصحة. هم لما هو ضار جدا بالصحة بتبيعوها ليش؟ تنتجوها ليه؟ لما البحث مسروق من صاحبه وصاحبه له كتاب في السوق متداول بين الأيدي، فلماذا تسرقه وتنتحر ثم تكتب لي هذا البحث منقول من كتاب كذا وكذا وكذا؟ هذه لصوصية، وهي لصوصية خفية في العلم الشرعي، وسبحان الله مثل هذا يفتضح. هذا أحدهم وكان لصا وغبيا، أخذ يسرق أبحاث الشيخ الألباني، حتى في أحد الأبحاث تحت الحديث يقول وقد بينت ضعف فلان في الصحيحة فارجع إليه. انت لك صحيحة البعيد يعني لص وغبي، تسرق بحث الشيخ وتنسبه لنفسك، فسبحان الله. فمثله متوعد بماذا؟ وخذ فائدة من عند ابن تيمية تجعلك على العزم أبدا. ما هي الفائدة التي تجعلك على العزم أبدا؟ ناقل العلم عالم. الله، يعني عارف لو أن أحدنا جلس مجلسا
فأخذ يقول قال ابن كثير، قال ابن تيمية، قال الشيخ الألباني، قال الشيخ ابن باز، ولم يكن له من المحاضرة إلا أجر النولون. النولون يعني إيه؟ فمثل هذا يصدق عليه قول ابن تيمية ناقل العلم ماذا؟ عالم. صحيح؟ فالأصل في علمنا أنه يقوم على العزم، فلذا قال الرسول عليه الصلاة والسلام هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. فهذا شرف السؤال في جبريل عليه السلام، فالعلم سؤال وماذا؟ جواب. ولذا قال تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إذا أردتم أن يحصل لكم العلم فاسألوا أهل ماذا؟ أهل الذكر. وإذا أردت شرف السؤال فاسمع هذا ضمام بن ثعلبة صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان رسول قومه إليه، والخبر مشهور في صحيح الإمام ماذا؟ البخاري. قال فدخل ضمام على النبي صلى الله عليه وسلم فقال أفيكم ابن عبد المطلب؟ وهذا يدل على مشروعية بالنسبة للرجل إلى جده الأعلى، خاصة إذا كان أشهر. فعبد المطلب كان أشهر من عبد الله والد النبي. لماذا؟ لأن عبد المطلب كان ماذا؟ كبير قومه، وأما عبد الله فمات صغيرا فلم يدرك كثيرا. فقال يا ابن عبد الله إني سائلك فمشدد عليك في المسألة فلا تجد عليك. الله، أرأيت إلى هذه المقدمة؟ صحيح؟ حتى لا يجد النبي عليه الصلاة والسلام في نفسه. قال إني مشدد عليك في المسألة فلا تجد عليه، ما تغضب مني فإني رسول من وراء قومي. يشير بهذا إلى أهمية السؤال الذي جاء به. أنا رسول من وراء قومي، فمشدد عليك في السؤال، لأن هذا السؤال سأرجع به إلى ماذا؟ ومن هنا قال عمر فما وجدنا أحدا أحسن منه مسألة. بهذه المقدمة الرائعة. صحيح؟ هي مقدمة أولا يبين أهمية ماذا؟ سؤالاته للنبي صلى الله عليه وسلم، وأن هذه السؤالات حاجة قوم من ورائه. وثانيا أن ضماما قدم بهذه المقدمة لماذا؟ ليرفع ما يقع في النفوس. فمشدد عليك في المسألة فلا تجد عليك. ثم سأله الله قد بعثك؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام اللهم نعم، اللهم كذا اللهم كذا. فخرج من عنده مؤمنا وآمن قومه من ورائه. ورأيت إلى حسن المسألة كانت باب ماذا؟ باب إيمان. فانتبه. وإذا أردت أن تقف على حسن المسألة فكم في الرواية كما في حديث البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان فوق المنبر يخطب في الناس، فقال صحابي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هل يأتي الخير بالشر؟ يا قاعدة خيرا تعمل شرا ايه؟ لا، هذه القاعدة تصح من وجه، شرا تلقى من الناس إلا قليلا. وإياك وقاعدة الايه؟ تعميم. فمن قال هلك الناس هو أهلكهم، وفي رواية هو أهلكهم. صحيح؟ فقال له أين أراه السائل؟ من سأل هذا السؤال؟ أين أراه السائل؟ قال أبو سعيد الخدري فكأنه أحبه لماذا؟ لحسن مسألته. لحسن ماذا؟ لأن مسألته هذه تقاعد قاعدة رائعة جدا، وهي قاعدة هل يجوز أن يتخذ الشر وسيلة للخير؟ قاعدة من؟ مكيافيلي، الغاية تبرر، بل هي قاعدة يهود. فمن إفادات شيخنا رحمه الله تعالى قال إن القاعدة يهودية في أصلها،
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا، هذه هي الوسيلة. فما الغاية؟ يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين، وهذه هي الغاية. فكأنهم اغتفروا فساد الوسيلة لنبل ماذا؟ لنبل الغاية، وهي قاعدة الغاية تبرر الإيه؟ وإنما الوسائل في الإسلام لها أحكام المقاصد، كما قال العلامة السعدي: وسائل الأمور كالمقاصد فاحكم بهذا الحكم للجوائز. صحيح. فانتبه يا طالب العلم، ولعل لي خطبة مرفوعة على شبكة المعلومات الدولية تحت عنوان: يا ليت لم تزني ولم تتصدق، لكن تزني لتتصدق فلا تقبل منها صدقة، ويبقى زناها ماذا؟ وزرا عليها. صحيح. وكم من أناس ترخصوا في الكفر بدعوى ماذا؟ إقامة الدين والإيمان. فهو عجبا، هل يأتي الكفر بالإيمان؟ فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: إن الخير لا يأتي إلا بالخير، وإن الشر لا يأتي إلا بالشر. ثم ذكر مثالا: إن مما ينبت الربيع لما يقتل حبطا أو يلم، إلى آخر هذا الحديث الذي أخرجه البخاري من حديث أبي سعيد الخدري، وبوب عليه بباب حبوط العمل. فانتبه يا طالب العلم، أرأيت إلى حسن المسألة جعلت النبي عليه الصلاة والسلام يطلب السائل. قال: أين وراه السائل؟ قال أبو سعيد الخدري: وكأنه أحب. ولذا أرشدنا الله تعالى في كتابه فقال: لا تسألوا عن أشياء تبد لكم. وكره لنا النبي صلى الله عليه وسلم المسائل وعابها. فهذا رجل جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال له: أرأيت إن وجدت رجلا على امرأتي فقتلته أتقتلونني؟ فقال الصحابة: فرأينا الكراهية في وجه من؟ ما هذه المسألة؟ ما هذه المسألة؟ صحيح. فعليه فاحذر إذن جملة من الأسئلة. أولا، احذر أن تسأل تعنتا لا تفقها. فبعض الناس يضع السؤال على ماذا؟ على الاختبار. أولئك الذين صدق فيهم قول النبي صلى الله عليه وسلم: الباغون للبراء العنت، والذي يحفر حفرة لأخيه تكون أولى به. والمثل العربي يقول: يداك أوكتا وفوك نفخ. يداك أوكتا وفوك نفخ. فاحذر أن تسأل تعنتا لا تفقه. ورب العالمين يفضحه في قصر. جاء أحد من عبد الله بن المبارك فقال له: أسألك مسألة. قال له: سل ما بدا لك. قال له: أخطأت. قال له: وكيف أخطأت وأنا ما تكلمت؟ فكاد تلاميذه أن يقعوا به. فقال لهم: دعوه. هذا خرج من بيته يريد ماذا؟ يريد تخطئته، فسبق لسانه بما في قلبه. فإياك أن تسأل تعنتا، سل تفقها. ثانيا، احذر أن تسأل عما لا ينفع. فالعلم قسمان: قسم يقولون فيه علم لا ينفع وجهل لا ينفع. أحدهم سأل الشيخ الألباني قال: يا شيخ، هل من الصحابة من يدخل النار ثم يدخل بعدها الجنة فيصدق عليه أنه ماذا؟ جهنمي. ومن الجهنمي؟ مثلك لا يستأذن يا شيخ. ومن الجهنمي؟ الجهنمي والذي يدخل النار ليخرج منها إلى الجنة فيعاقب بسيئاته ثم يخرج من النار إما بشفاعة الله عز وجل، شفاعة الأنبياء، شفاعة المرسلين، شفاعة الملائكة إلى آخره. صحيح؟ فقال له الشيخ الألباني: ما هذا السؤال؟ يا أخي اسأل عما يهمك. هل نحن مطالبون اعتقادا بهذا في الصحابة؟ لا طبعا.
لسنا مطالبين اعتقادا في الصحابة أن نسأل عن منهم من يصبر إلى الجنة ومنهم من يتأخر عنها ومنهم لا، لسنا مطالبين اعتقادا بهذا. فمثل هذا هو سؤال فيما لا ينفع، فإياك أن تسأل فيما لا ينفع، إنما سل عن ماذا؟ ما يهمك، أي في دينك وعما تنتفع به في عبادتك، في طاعتك، في معتقدك، في سلوكك، في أدبك. صحيح. ثالثا إياك أن تسأل عما بلغ علمك أو فيما بلغ علمك، يعني شيء وقع علمه لما تسأل فيه. صحيح. ومن عجب أنك ترى بعض الناس يضع السؤال بعد ماذا؟ بعد بلوغ العلم والجواب. كم رجل يقول لي يا شيخ كذا كذا، أقول له يا أخي مثل هذا لا ينفع، لا يجوز. يقول لي بس أنا عملتها. طب يا أخي لما يرد السؤال الآن؟ والناس يحتاطون لأمر الدنيا. شوف لو واحد راح العتبة تلاقيه ماشي، يا أخي أتوبيس كامل يروح العتبة، أهو 43 ولا 63 يروح عند المحطة، هو أتوبيس كامل يا عم 43 يروح العتبة، يركب الأتوبيس وهو شايف 43 بعينه، يسأل المحصل رايح العتبة؟ رايح العتبة. طول ما هو ماشي في طرقة كده ورايح العتبة، يا عم رايح العتبة، لغاية ما يبلغ السائق وهو رايح العتبة، وما يقنع حتى يرى المطاف فين؟ بينما في أمر الدين بنتعامل بقاعدة جربتها ونفعل. عارفينها دي؟ يا شيخ هل تجوز الصلاة من غير وضوء؟ يا ابني لا يجوز، بس أنا جربتها ونفعت يا شيخ. عايشين الدين على هذا المبدأ، نفعل ثم نسأل. هذا والله للعجب. ثم نطلب من الشيخ ماذا؟ مخرجا من هذه الورطات. إذا كنا نحتاط لأمر دنيانا فنسأل حتى نحتاط للدرهم ماذا؟ والدينار، فكيف لا نحتاط لأمر ماذا؟ ديننا. وهنا يجب السؤال. قال تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صحيح. فاحذر أن يقع السؤال فيما بلغ ماذا؟ بلغ علمه. وعندي في ذلك تجربة شخصية لا أنساها عمري. كنا مع الشيخ بن عثيمين فسأله سائل يا شيخ ما تقولون في تكرار العمرة؟ يروح التنعيم ويرجع، والناس لهم في هذا الباب تصرفات عجيبة. أنت رأيت واحد شعره كده مدرج في الحلق، الموضوع قال لك ده بيعمل عمرة كل يوم في رمضان وكل يوم يحلق نصف سنتي. شوف حتى صار شكله مسخا بهذه البدعة التي أتى بها. وهكذا تأتي البدعة بماذا؟ بالشؤم أبدا. فجعل شكله مسخا، كل يوم يروح يرجع. قال طاووس من أئمة التابعين الذين يذهبون إلى التنعيم لا أدري أيعذبون أم يؤجرون، لأن عمرة التنعيم كانت عمرة مخصوصة مواساة لأمنا عائشة. ليه؟ اسمع إلى أمنا عائشة وقل أمي فعلا. قالت له يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الناس بحج وعمرة وآتي بحج، الناس كلها رجعة بحج وين وأنا رجع بيش، لأني رحمك الله لأني كانت قد حاضت فلم تتمكن من عمرة القدوم. صحيح. فلما منعها الحج من عمرة القدوم لم تتمكن من العمرة فأتت بماذا؟ بالحج. وتقصد بالناس هنا من؟ نساء النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنها تكني. الله أكبر. شوف تكني عن نساء النبي بقولها الناس. هذا من حسن منطقها رضي الله عنها ومن غيرتها على إيمانها ودينها أن يسبقها أحد إلى ماذا؟ إلى مكرمة وإلى عبادة وإلى قربة. الله تعالى يقول وفي ذلك فليتنافس تنافسون. نحن عندنا من الغيرة على دنيانا صحيح ما يكفي، ما ليس عندنا من الغيرة على ديننا. صحيح ولا مو صحيح؟ والله صحيح.
فالنبي عليه الصلاة والسلام لما وجد منها هذه الغيرة على دينها وأنها تريد أن تسبق وتسابق، فإذا بالله تبارك وتعالى يجعل لها عمرة تقع على الجبر. فقال النبي عليه الصلاة والسلام لأخيها عبد الرحمن: اخرج بأختك إلى التنعيم لتحرم بعمرة. لاحظ ما قال لتحرم، فلو كانت العمرة جائزة على التكرار لقال لي لتحرم، لكنه شرعها لأمنا عائشة رضي الله عنها على المواساة. فنحن نقول تجوز على المواساة، يعني رجل ينظر ذهابه إلى السعودية، إلى المملكة العربية، ويعز عليه دخول مكة إما لفقره أو لعوزه أو لكثرة النفقات، فقال: يا شيخ أبي مات ولم يعتمر وأنا قضيت عمرتي، ماذا تفعل مع هذا؟ هنا يأتي القياس، لأن عمرة عائشة وقعت على الإيه؟ على الجبر والمواساة، فتقول لا بأس أن تعتمر عن ماذا؟ عن أبيك. عندئذ يصح الإيه؟ القياس، ولكن أخرها ما استطاع حتى لا تدخل في باب الإيه؟ تكرار المزمون. فالشيخ سأله الرجل عن عمرة التنعيم فأجابه بأنه لا تجوز. قالوا: طب وإن ذهبت إلى المدينة هل لي أن أعود بعمرة؟ قال: لا بأس، أنت خرجت من المواقيت، وطالما خرجت من المواقيت صارت سفرة أخرى تأتي بعمرة. فقلت له: يا شيخ، وكنت بينهما، وإن وقع ذلك قصدا، يعني هو رايح مخصوص، يبقى بدل التنعيم اخترعنا الايه؟ أبيار علي، صح؟ اللي مضت الإجابة، مضت الإجابة. وبماذا؟ وبشيء من الشدة. ليه؟ لأن سؤالي هذا هيفسد على الرجل ايه؟ عمرته. سيبه وراء رايح هو وأمره إلى ربه. لكن أنت لما سألت هذا السؤال هتفسد عليه ايه؟ وتوقع في نفسه ماذا؟ الشكوك. يمكن هو رايح لزيارة المسجد النبوي وهيرجع مكة ثاني، خلاص طالما رايح لزيارة المسجد النبوي ويرجع إلى مكة لينتظم في الفوج الذي معه ويأتي بعمرة. لكن ما تسأل أنت فتفسد عليه ماذا؟ عمرته. فالماضي في الإجابة، فلا تسأل عما بلغ ماذا؟ علمه. صحيح، عما بلغ علمه. وإليك في الخاتمة، هذا الرجل سأل مالكا عما لا يجب عليك علمه، فقال: يا مالك، الرحمن على العرش استوى، وهو الخوض فين؟ في الكيفيات. يظن المسكين أن عقولنا تسع ماذا؟ تسع كيف صفات رب العالمين، ولم يدري المسكين أن عقولنا وقعت على ماذا؟ وقعت محدودة. صحيح. فقال له مالك: الاستواء معلوم، والكيف غير معقول، والسؤال عنه بدعة، ولا أراك إلا زنديقا، أخرج الرجل. ثم أمر بإخراجه من المسجد. فاحذر أن تسأل عن مثل هذا. ولهذا وقع من أئمتنا في ذلك من العجب فيما كان يسأل عن مثل هذا. هذا ابن عقيل الزاغوني جاءه رجل قال: يا إمام، إني لأنغمس في الماء وأخرج وما أظن أن يتطهر. فقال له: إذن لا تصلي. قال: وكيف؟ قال له: ربك رفع الحرج عن المجنون. يعني رجل انغمس في الماء وخرج من الماء ولسه بيسأل عن تطهر أم لم يتطهر. وآخر سأل أبا حنيفة النعمان فقال: يا إمام، إني لأنزل إلى الماء مغتسلا، يعني فهل أتوجه إلى القبلة؟ يعني في الغسل هل يجب عليها التوجه إلى القبلة؟ قال له: توجه إلى ملابسك لكي لا تسرق. فكان جوابه عند أهل العلم التهكم به وزجري عن مثل هذا. هذا والله تعالى أعلم وأعلم. إذن الأصل الثاني حسن السؤال نصف ماذا؟ نصف العلم. واضح؟ طيب،
يقول رب العالمين سبحانه وتعالى